Bonjour tout le monde. Inch'Allah, في هذه la vidéo غادي نحاول نكمل معكم la correction de l'examen pratique que j'avais déjà commencé في آخر فيديو. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني للماشين، نتمنى تبارطاجيو مع لي كوليك تاعكم. دونك في la vidéo اللي فاتت كنت proposé un examen concernant la filière ESA électromécanique des systèmes automatisés. Donc وكان l'examen في deux parties. احنا خدمنا juste على la partie اوتومات ولا على سورتو على لا بارتي غرافسيت. دونك في هاد لا بارتي هادي شفنا لو غرافسيت برينسيبال و لو غرافسيت كي كونسيرن جوست لا بارتي اوتوماتيك. دونك ما خدمناش بلا بارتي مانيويل. دونك كان بقات لنا لا موديفيكاسيون تاع لو سيكل، يعني اون فوا كنحسبوا 5 المرات، يعني لونشينمون تاع لو سيكل كيدوز 5 المرات. عندنا ان كلاكسون اللي كيتلونسا افيك اون تمبوريزاسيون، وكنا قلنا بان غادي نخدمو اون سو غرافسيت. اوسي بالنسبه لو كلينيوتمون تاع المارش اوتوماتيك او بيان مانيويل او بيان لاغي تا هو غادي نخدمو اون سو بروغرام. دونك تبعوا معايا لا ميثود كومون جو في فير. دونك فوالا، دونك هذا هو الغرافسيت اللي كنت بروبوزيت عليكم لا ديرنيير فوا. دونك غنحاول ندير موديفيكاسيون في الجنب، ولا ما قدنيش غادي نحاول نحل ان اوتر غرافسيت. غير اون شوز، دونك هنا بعض المرات حيت هذا سي جوست ان انترفاس اللي كيخليني نرسم، يعني خاصني ضروري نديكلاري ما فيهش لي زوبسيون بحال اللي كاينين في ستيب سيت. يعني بعض المرات نقدروا نشوفوا دي ميساج اون روج، ولكن ماشي مشكل الا كنتو اون ستيب سيت راه لو بروغرام غادي يخدم لكم. داكوغ، دونك لا غادي نرجع معكم لو كاي تشارج تو دابور. دونك في لو كاي تشارج كنا كيف قلت بدينا بلا بارتي اوتوماتيك. فوالا، دونك غنحسبوا سيكل من يوصل، يعني هاد لو كابتور باغ اكزومبل لو كابتور هذا لهاد الفيران بي وصل فان دو كورس تاعو. دونك كيف قلت بقات لينا لو شوا اوتوماتيك ولا مانيويل، بقات لينا لا موديفيكاسيون تاع لو كونتور اللي غنزيدو، وبقات لنا لا سينياليزاسيون. دونك هادو اللي عندي. دونك لا غادي نخدم في نفس لو غرافسيت. فوالا، دونك غادي نجي هنا تحت، غنزل هادي شويه، وغادي نحاول نزيد اون ايتاب. فوالا، دونك هاد ليطاب هادي غنزيدها. فوالا، دونك غنحاول نزل شوي، وهنايا مهم غنكملها حتى هادي غنكملها، وهاد لا بارتي هادي حتى نشوف في الغرافسيت. دونك غادي نجي دابا ندير ان سو بروغرام اللي غيخدم ليا جوست لو كونتور. فوالا، دونك غنلونسيه هنايا. دونك لو سو بروغرام ولا لو غرافسيت سكوندير، دونك حتى هويا يعني هو مختلف على الماكرو ايتاب ولا دونك مختلف عليهم. دونك هنايا ان سو غرافسيت حتى هو سي ان غرافسيت اللي كيتيكزيكوتا ابار في ليتاب انيسيال. دونك من تحت من هاد ليتاب انيسيال غندير ترانزيسيون ايتاب، غنزيد حيت غنحتاج دي ترانزيسيون. دونك غنعاود نزيد ترانزيسيون ايتاب، غندير 3. من بعد غتشوفوا هاد 3 شنو غندير فيهم. دونك هنا غنرسم كل شيء. دونك غنحيد هادي ونحاول ندير هنايا. فوالا، دونك غنجي ici transition étape، غندير 3. transition étape. فوالا، دونك ومن بعد غنجمع. داكوغ، دونك هنايا هاد لو غرافسيت وقتاش غيبدا من غنوصلوا ليطاب 16. دونك يعني ليطاب 16 هي اللي غتاكتيفي. هنا غندير اكس 16. فوالا، دونك هنا واخا يبانوا لكم دي شوز اون روج، راكم فوزالي لابليكي اون ستيب 7 ما غيكونش بروبليم. دونك اون فوا ليطاب 16 كتاكتيفا كيخدم عندي هاد الغرافسيت هذا. دونك هنايا غادي ندير اكسيون اللي غنلونسي فيها لو كونتور. دونك غنحاول ندير 2 اكسيون. فوالا، نحاول ندير 2 اكسيون. دونك بالنسبه هي نورمالمون غير اكسيون وحده. في ستيب 7 كتكون عندكم لاكسيون مقسومه لجوج، واحد لا بارتي الاولى فيها لا ناتور تاع لاكسيون، والثانيه فيها لاكسيونور تاعكم ولا لا سورتي تاعكم. دونك هنا في لا بارتي الاولى كنديروا لا ناتور. حنا هنايا غادي نديروا اس 1. دونك اس 1 سي اي.
تيغي تاع الويت سي يو. فوالا. وفي هذه غادي نكتب هنايا زد ان. فوالا. دونك هنايا هنا لاحظتوا عطاهم لي اون روج حيت نو سون با ديكلاري، دونك سي تو افي نورمال. دونك هنايا غنجي غنقولوا الا وصلت عندي زد ان وصلت 5. فوالا. دونك كيس كيل فا فير؟ دونك زد ان وصلت 5، زد ان ايغال 5. شنو غادي يدير؟ غادي يمشي يخدم ليا ان كلاكسون. انا غنديكلاري باش نحيد هذا لو بروبليم هذا. كلاكسون. دونك غيخدم ليا لو كلاكسون بوندون 5 سكوند. دونك هنايا غندير 5 سكوند. 5 سكوند. فوالا. من ورا 5 سكوند غتخدم ليطاب 21 و نرجعوا للغرافسيت برينسيبال. دونك هنايا غندير اكس، نقدر ندير اكس 16 بار ولا ندير اكس 1 ليطاب الاولى تاعنا تاع الغرافسيت. غنرجع نفيريفي الغرافسيت باش باديش من ايطاب. دونك فوالا ليطاب 1. دونك الا كانت عندي زد صغر من، الا كانت زد صغر من 5 يعني مازال ما وصلتش ل5. دونك شنو غندير؟ خصني تو دابور تقدروا ديروا هاد لا بارتي هادي ديروها في تقدروا هاد الكونتور ديروه نتومايا في الغرافسيت برينسيبال، يعني يجي هنا تحت في هاد ليطاب 16 ونونسي ان كونتور كان ايغال 5 راه غيرجع ليطاب غيخدم ليا الكلاكسون انسي دو سويت. كان صغر من 5 راه غيرجع ليا ليطاب 2 ديريكتومون. فوالا. دونك هنايا غنجي انا هنا تحت وغادي ندير اورينتاسيون، غندير كوم سا، نجي تحت هادي. فوالا. نحركها. فوالا. هنايا دابا كيف قلت لكم واخا يبقى بالاحمر يعني راه ما كاينش مشكل، غير حيت هادشي ما مديكلاريش. دونك ماشي مشكل، ليسونسيال ان لا سوليسيون غتخدم لكم. غنجي هنايا. فوالا. وغندير ترانزيسيون. دونك شفتوا ترانزيسيون غنديرها فيرتيكال. ديرها فيرتيكال كوم سا، يعني الا كنت صغر من 5 دونك نكتب هنا زد ان انفيريور ا 5. دونك شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نتسناو عاوتاني حتى تخدم لينا ليطاب 16، يعني حتى يسالي السيكل. غنعاود السيكل اخر، يعني غنعاود السيكل شنو معنيتها؟ غنرجع ليطاب 2 3 انسي دو سويت. دونك هنايا هنا ترانزيسيون، من ورا ترانزيسيون دونك ما جاياش، ولا درت هاد لا ترانزيسيون خاصني نزيد معاها ايطاب، ندير معاها ايطاب. انا نقدر نديرهم اون با، ما كاين حتى مشكل، نقدر نديرهم هنا تحت. انا نجرب. دونك غنجر هذا هن. فوالا. غنجر هاد لا ترانزيسيون هن. فوالا. وغندير هاد ليطاب هادي ici. فوالا. دونك هنايا نحاول نكمل هادي مع هادي معنينا. دونك هنايا قلنا الا كانت صغر من 6، صغر من 5 باردون، غادي نحاول نعاود لو سيكل. فوالا. نحاول نطلع هادي شويه باش يبان لكم ولا جو في لو ديبلاسي لا ديبلاسي ان بتي بو كوم سا للجنب باش تبان عندنا لا ترانزيسيون. سيليكسيوني هادشي كامل ونديبلاسي كله سا بوج با. فوالا. فوالا. دونك هادي نحيدها. اي فوالا. دونك حتى ندير لا ليزون. دونك هنايا الا كانت صغر من 5 نورمالمون
غادي نمشي ليطاب 17. يعني ليطاب 17 خاصها تعاود، ولكن واحد الحاجه ما نقدرش ندير ايطاب مع ايطاب. دونك شنو لا سوليسيون؟ خصني ندير اون ترانزيسيون توجور فري. دونك اون فوا اوني صغر ا 5، دونك هنايا غندير ترانزيسيون توجور فري، ولا ندير فيها شي طومبوريزاسيون ولا دونك اللي بغيتو. الا درت فيها طومبوريزاسيون غتولي فوالا ندير فيها توجور فوالا. دونك هادو بجوجهم بحال بحال مجموعين بنفس قلنا خاصها تكون شويه مختلفه. دونك نحيد هادي من تحت ما نجمعش. دونك هنايا دونك نقدر نجي هنا ندير لو سو vers l'étape 17 vers l'étape 17. دونك نورمالمون خاصها تبان هنايا لو سو vers l'étape. دونك كيف ما قلت لكم هذا سي جوست ان اوتي باش كنرسم، يعني هادشي اللي درت هنايا راه سي كوريكت. فوالا دونك vous allez l'essayer en step 7 راه غيخدم لكم. ميم الناس اللي خدامين باغ اكزومبل بالبي ال 7 ولا راه تقدروا تستعملوه، يعني مكاينش مشكل، غتادابطيوه مع لوطومات تاعكم. فوالا دونك هنايا نحاول نطلعو شوي ونحاول نصغر. لا فوالا دونك باش ما يبقاوش عندي هاد لي بروبليم كوم سا تاع هادشي اون روج، غندير ان بتي جوست ان بتي تريك غير بحال اللي غادي نديكلاري دي كومبوزون اللي الوغ كو هما ما كاينش ما عندناش ما خصنيش نديكلاريهم. بحال هنايا S1 تيري سي يو. دونك غنحاول نديكلاريها كوم سورتي. بحال دابا عاوتاني غندير S1 CR حتى هي غنحتاجها. دونك CR S1 CR غنديكلاري Z1 وغادي نديكلاري كلاكسون. دونك هادو كلهم بويسكو غنخدم بيهم، بويسكو باش ما يبقاش عندي لو بروبليم اون روج. دونك هنايا غنحيد هادي. دونك غادي ننزل هذا اون با شي شويه. فوالا دونك ici S1 et même si je l'ai déclaré هما بقاو اون روج l'action continue. دونك هنايا غنعاود نكتبها كلاكسون و on va voir ça va marcher ou bien non. دونك ما علينا. دونك هذا هو لو غراف سيت برينس اوكسيليير تاع لا بارتي كونتور. دونك هنايا غادي نجي نورمالمون باش ندير لو روتور غندير اون ترانزيسيون ايسي، غندير اون ترانزيسيون فوالا ندير اون ترانزيسيون. وهنايا لو سيكل وقتاش كيتعاود. دونك x16 هي اللي كتاكتيفي هذا. دونك من كنسالي كنحسب. دونك هنايا عندي جوج الحوايج لي دو غادي نرجع هنا 22 غادي نرجع ل 17